السلام عليكم. اذا الان نمروا لفقره اخرى اللي هي موديول دان نومبر كومبلكس. اول حاجه نشوفوا شنو هو التعريف ديال الموديول دان نومبر كومبلكس من بعد نشوفوا في البي سي. دونك عندنا الا كان عندي واحد لو نومبر زد كيتكتب على شكل اكس بلس اي اكغيك، يعني اكس و اكغيك بجوجهم دي ريال. دونك هذه لا بارتي ريال وهذه لا بارتي ايماجينير. دونك بالنسبه للموديول كنرمزوا ليه بواحد الرمز، كنرمزوا ليه بهذا الرمز هذا اللي هو بين هذا الرمز ديال القيمه المطلقه اللي كنا كنعرفوا في ار. دابا غادي نسميوها الموديول في السي. دونك كنرمزوا ليه بنفس الرمز ديال القيمه المطلقه. غادي نشوفوا انه ايضا هو راه هو القيمه المطلقه اللي كنا كنعرفوا. شنو هو التعريف ديال الموديول؟ الموديول هو غاسين ديال ديال لا بارتي ريال او كاري. كنجبد لا بارتي ريال au carré ou quand j'ai de la partie imaginaire au carré. Donc racine x carré plus y au carré. Donc le module هذا راه هو اش الا كانت عندي واحد لو بوين عندها x y. شنو هو ملي كندير racine x carré plus y carré؟ شنو المسافه هذه راه هي المسافه او ام. كنا كنعرفوها ديجا. المسافه او ام هي غاسين اكس كاري بلس ايكغيك كاري. دونك هنا الا كانت عندي هاد لو بوين ام دافيكس زد في هاد الحاله، عوض فاش نكتب اكس ايكغيك راه قلنا سابقا كنديرو فقط زد اللي هي اكس بلس ايكغيك. دونك الا كانت عندي واحد لو بوين ام، هاد غاسين اكس كاري بلس ايكغيك كاري اللي ديفينيناها هي الموديول راه هي المسافه او ام. المسافه من هنا حتى لهنايا، هاد المسافه راه هو الموديول ديال زد. المسافه او ام هي الموديول ديال زد. دونك نشوفوا حنا بعدا كيفاش يمكننا نحسبوا الموديول. دونك لو موديول دو زد حنا نشوفوا بعدا في التعريف. دونك لو موديول دو زد est appelé ou bien est le réel positif noté. دونك كنكتبوا زد بين جوج ديال البارات défini par. دونك لو موديول دو زد هو غاسين ديال زد فوا زد بار. هذه ديجا شفنا ان زد فوا زد بار هي غاسين اكس كاري بلس ايكغيك كاري. دونك الوغ on a alors le module de z égale à la racine de la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré. D'abord, on va voir la représentation géométrique. Donc, OM, OM, il y a le module le vecteur OM, et il y a racine x carré plus y carré. Donc, il y a le module de z. Donc, le module de z هو المسافة OM كما كتشوف في الرسم. لو موديول دو زد هو المسافه OM. دابا ندوزو دي زيكزامبل باش نعرفوا نحسبوا لو موديول. باغ اكزومبل مثلا بغينا نحسبوا لو موديول ديال هذا النومبر اللي هو 2 بلس 3 اي. دونك كيفاش غادي نحسب لو موديول ديال 2 بلس 3 اي؟ نطبق هذه القاعده اللي هي غاسين كناخذ لا بارتي ريال او كاري ثم بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. دونك تطبيق مباشر. ها غاسين شنو هي لا بارتي ريال هنا؟ لا بارتي ريال هي 2. دونك 2 واش غنكتب غير 2 بوحدها؟ لا ماشي 2 بوحدها، غادي نكتب 2 او كاري بلس شنو هي لا بارتي ايماجينير 3. دونك 3 au carré. Donc égale racine 2 au carré c'est 4, 3 au carré c'est 9, donc racine 13. Donc في هذه الحالة الموديول ديال هذا النومبر هو racine 13. Donc ندوزو لإكزومبل آخر. Donc par exemple مثلا دابا 3 moins 5i par exemple. Donc قلنا كنديرو racine ديال لا بارتي ريال او كاري. شنو هي لا بارتي ريال هنا؟ هي 3 او كاري بلس كنكتب بلس اش عندي هنايا بلس y او كاري. y كلها او كاري. شنو هي y هنا؟ لا بارتي ايماجينير. راه اللي دار 5 او كاري ماشي 5 غتخرج ليه صحيحه حيت هنايا غتكون او كاري، ولكن هنايا عندي موان 5 بلس موان 5 لو تو او كاري. هذه هي لا بارتي ايماجينير. هنا لو ريال هو 3 ولا بارتي ايماجينير هي موان 5، ولكن الكل أس 2. دونك إيكال racine 3 au carré c'est 9 plus le moins 5 le tout au carré راه هي 25. دونك هذيك الموان غادي تمشي بطبيعة الحال مع au carré. دونك سي 25 في الأخير غنلقاو هي racine 34. دونك هذا بالنسبة للموديول ديال الدوزيام نومبر. دونك ندوزو مثلا باش نحسبو لو موديول دو موان 4. اش غادي نديرو؟ قلنا غاسين
لا بارتي شنو هي موان 4 هي موان 4 بلس 0 اي دونك غادي ناخذ لا بارتي ريال او كاري ها هي كلها او كاري بلس شنو هي لا بارتي ايماجينير او كاري هي 0 او كاري دونك غتخرج ليا ناقص 4 أس 2 هي 16 دونك جا نضرب بها 16 اللي هي 4 دونك كتلاحظ ان لو موديل ديال موان 4 في هذه الحاله فهو 4 لان هنا 0 غتبقى لي تما 4 نفس الشيء الا بغيت نحسب لو موديل ديال 2 راه غادي نلقى راسين دو 2 او كاري بلس 0 او كاري اللي هي راسين 4 اللي هي 2 دونك باختصار هذا الموديل هذا الا كان هذا العدد ابارتيان ار لو موديل راه هو لا فالور ابسولي هو القيمه المطلقه في ار كان هذه هو القيمه المطلقه كانت لو موديل ديال موان 4 راه هي 4 لو موديل ديال موان 5 راه هي 5 لو موديل ديال شي عدد اللي هو موجب راه يبقى نفسه لان القيمه المطلقه ديال شي عدد موجب راه هي نفسه ولكن القيمه المطلقه ديال شي عدد سالب بطبيعه الحال القيمه المطلقه تترد عدد موجب دونك هذا الموديل راه هو الحاله العامه ديال لا فالور ابسولي لا فالور ابسولي هو اللي حاله خاصه ديال الموديل